لما تبقى رايح مدرسة جديدة أو جامعة جديدة بتشعر في البداية بالوحدة لأنك ما تعرفش حد، والأمر بيزداد صعوبة عليك لما يمر الوقت ويفضل ما عندكش لا أصدقاء ولا جروب أو صديق مخلص، فتبدأ تقلق. في الحقيقة مش عايزك تقلق أبدا، لأن في الفيديو ده هعرفك أسرار سحرية تقدر تجمع حواليك أصدقاء بأعداد كثيرة جدا. تابع الفيديو. النصيحة الأولى: اعمل عزومة واكتب على باب الفصل أو العمل أو في الجامعة إنك بتدعو فيها كل زمايلك ليوم كذا الساعة كذا في الفصل أو في مكان معين داخل المدرسة أو الجامعة، وإن العزومة دي هيكون فيها أكل ومشروبات، ومش شرط طبعا إنها تكون حاجة مكلفة، ممكن تكون حاجات بسيطة جدا، لكنها في اليوم ده هتقرب منك ناس كتير جدا، هتخليهم يعرفوك ويحبوك. وما تنتظرش اليوم ده إن هم اللي يتعرفوا عليك، ابدأ انت في التعرف عليهم واحد واحد. هيكون الموضوع سهل جدا وممتع في اليوم ده لانك صاحب العزومة. النصيحة التانية: لو في عندك مجموعة او جروب نفسك انك تنضم ليهم ويكونوا اصحابك او شلتك، اعرف اهتماماتهم وهوايتهم ايه، وابدأ اتكلم قدامهم دايما عن الحاجات اللي هم بيحبوها وبيفهموا فيها. هتلاقيهم بمنتهى السهولة بيفتحوا معاك كلام في المواضيع دي لانهم حاجات اصلا بيحبوها، وبالتالي دايما هيحبوا يتكلموا معاك كل يوم. ممكن تتكلموا مثلا لو بيحبوا الموسيقى او في كرة القدم او في اي مجال هم بيحبوه، اتكلم معاهم دايما فيه. دي الطريقة التانية لجذب الاصدقاء الجدد. الطريقة التالتة: في جماعات بتكون في الجامعات والمدارس للفنون، للتمثيل، الموسيقى، الشعر، الرياضة، الرسم. الجماعات دي مهمة جدا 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 لانها بتجمع مجموعة من الشباب بيهتموا بنفس الهواية، فلو انت انضميت للمجموعات دي هتقدر تتعرف فيها على ناس بيحبوا نفس الحاجات اللي انت بتحبها بمنتهى السهولة، لان عددكم هيكون قليل ومجتمعين بشكل إجباري في نفس المكان، فهتبدأوا تتكلموا مع بعض لوحدكم، وهيدور بينكم مواقف وكلام وحكايات طويلة، هتكون صداقات كبيرة فيما بعد. دي الطريقة الثالثة: خليك شخص مثير للاهتمام. الناس دايما بيحبوا الشخص المرح اللي بيمتعهم بكلامه. احكي لهم حكايات جميلة لو بتعرف تقول نكت او فوازير، لكن خلي بالك اهتم ان الفوازير والنكت دي تكون جديدة وغير مكررة. المهم في النهاية انك لما تقعد معاهم تكون شخص ممتع في قعدتك معاهم. النصيحة الخامسة: لما تتعرف على حد جديد استمع له كويس جدا وهو بيتكلم، وانبهر دايما بأفعاله وبشخصيته، وما تتكلمش عن نفسك كتير وتقعد تحكي عن أمجادك وانتصاراتك، لأن الناس بيحبوا الشخص اللي بيسمعهم كويس جدا، فأنت لازم تعمل معاهم كده علشان تكسب صداقتهم وحبهم. الحاجة السادسة: نادي عليهم بأسمائهم اللي بيحبوها، ولو في لقب هم بيحبوا يسمعوه نادي عليهم بيه. الناس دايما بيحبوا يسمعوا اسمهم. رقم 7: ما تسخرش أو تستهزأ بيهم قدام الناس أو بأفكارهم، حتى لو كانت فكرة تافهة من وجهة نظرك. ولو دخلتوا مع بعض في نقاش مهم جدا ما تجادلش معاهم كتير، لأن مشكلة الجدال إن يا إما أنت هتكسب المناقشة يا إما هم اللي هيكسبوك، وفي الحالتين دول هتخسروا بعض. وعلشان كده ما تجادلش كتير مع حد أنت لسه متعرف عليه أو عايز تتعرف عليه، علشان ما تخسروش بعض في بداية الصداقة. الحاجة التامنة: احفظ أسرارهم. لو في حد قالك سر اوعى تقوله لحد، لانه بسهولة هيتعرف ان انت اللي قلته، وهتنتهي بعدها صداقتكم ممكن يكون للأبد. ومش بعيد ان الناس كلها والفصل كله واصحابك يعرفوا انك شخص لا تحفظ الاسرار. سمعتك وسط اصحابك مهمة جدا جدا جدا، حافظ عليها. وافتكر دايما في النهاية ان اصحابك دول مش اعدائك، علشان كده لازم تحبهم وتقف جنبهم وتقدم لهم المساعدة في كل وقت، وتشجعهم دايما على تحقيق أحلامهم، مش تسخر منهم. لازم تقفوا جنب بعض، لأن الصديق في كل الأوقات مش بس في وقت الضيق. أتمنى تكون نصائح النهاردة عجبتكم وتقدروا تنفذوها في كسب الأصدقاء الجدد والتعامل مع الناس. ولو عندكم أي مشاكل في علاقتكم مع أصحابكم يا ريت تكتبوها لي في التعليقات، وإن شاء الله أجاوبكم عليها في فيديو جديد على قناة كريم شندي. وما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لايك وسبسكرايب للقناة وتزوروا صفحتنا على فيسبوك وانستجرام وتويتر كريم شندي. أشوفكم في فيديو جديد، إلى اللقاء.